الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة تعلم المعرفة، ومرحبا بكم في درس أو مادة الميكانيك دو بوان في حصة جديدة حول شونجمون دو ريفيرونسيال. كنا درنا في الحصة اللي فاتت درنا شي حوايج بأنهم كيفاش أن معندناش أو أن، يعني كاينة أو أم، حسبنا لا فيتيس غولاتيف، حسبنا لا فيتيس اونترينمون، حسبنا لا فيتيس ابسولو، حسبنا غاما ابسولو. يعني ملي كنقول غاما ابسولو يعني لا سوم دو غاما غولاتيف و غاما اونترينمون و غاما كوريوريس. بالنسبة لهاد الحصة ديال اليوم غادي نخدمو بأن عندنا البوان او ام، كاينة واحد لا ديستانس، يعني كاينة واحد او ان او ان ام، يعني مكاينش عندنا او ام بوحدها. يعني بحال عندك الروبير ما لاصقش، ماشي بحال هنا بحال خدمنا في الحالة الأخرى. هاد الروبير كيكون هنا كيكون هنا، يعني مكاينش واحد المسافة بين لي دو روبير. وما شاء الله غنخدمو عليها. غير بنشير لواحد الحاجة اللي شفت ليها في الفيديو اللي سابق، ولكن ما سميتو. هنايا كاين بارابور ار ان، هنا بارابور ار ان. دابا نبداو على بركة الله. التمرين عندنا كيف كتشوفو هنايا بحال عندنا هاد البوان هنايا محطوطة هنا الفوق، بحال هاد البوان ام محطوطة هنا. ماشي مشكل، حنايا حطيناه هنا غنخدمو عليه هنا. هنا لي بيوت ديالنا من هاد ليكزارسيس هو اننا نفهمو كيفاش نديرو الديريفي وكيفاش نخدمو الخدمة ديالتنا. يعني نشوفو كيفاش نحسبو لا فيتيس غولاتيف، لا فيتيس لونترينمون، غاما كوريوليس، غاما دونترينمون، غاما غولاتيف. كيف كتشوفو معايا عندنا الغوبير الاولاني اللي غنعتبروه فيكس هو هذا، هو اي جي كا، يعني اكس يكريك زد غنعتبروه فيكس. وهذا الروبير هذا اللي في الكوردوني سيلندريك غنعتبروه غولاتيف، يعني كيدور. بالنسبة للونغل باش كيدور هاد الروبير هي في، بالنسبة لأوميغا هي في بوان كا، بالنسبة لفي هي أوميغا تي، بحيث أوميغا كونستونت. حنا غنعرفو علاش هنا درنا هادي من بعد ان شاء الله غنعرفو علاش. المهم هنا بالنسبة ل او ان كتساوي ال اوغو، يعني هاد المسافة من هنا لهنا كتساوي ال اوغو، هانتوما شفتوها. بالنسبة ل او ان ام هي غو، هاد او ان ام هي غو اوغو، يعني القضية واضحة. دابا السؤال الأولاني قالك كالكولي لا فيتيس غولاتيف. لا فيتيس غولاتيف الخوت هي لا فيتيس غولاتيف ديال واحد البوان ام هي في ام بارابور ار ان، اللي هي شناهي؟ هي الديريفي ديال او ان ام سور دي تي بارابور ار ان. هانتوما شوفو معايا مزيان. بالنسبة للغوبير قلت هذا ار او اي جي كا، يعني اكس يكريك زد، يعني هذا الباز. وبالنسبة للغوبير جوج هو اوغو او في كا، اوغو او في كا. هذا هو الروبير واحد، وهذا الروبير ار سمينا ار ديال كارتيزيان، وهذا ديال. بالنسبة لا فيتيس ان بارابور ار ان ولا الفيتيس غولاتيف كتشوف هنا او ان، هذا او ان يعني كاين في ار ان، يعني هادشي اللي خاصك دير. بالنسبة ل او ان ام شناهي هي عندنا؟ او ان ام الخوت هي غو اوغو، مزيان متفقين. قلنا او ان ام هي غو اوغو. بأول حاجة ملي كتبغي ديريفي الخوت، ملي كتبغي ديريفي شي اكسبرسيون، شوف اين هما اللي عندك فيكس ولا كونستونت. اللي عندك فيكس ولا كونستونت خرجو على برا وتهم. بالنسبة لهنايا شكون اللي عندنا فيكسي؟ اوغو، يعني بما ان اوغو فيكسي دون ار ان، ها هو شتو ار ان فيها اوغو. انا درت هاد الكتابه هادي باش تفهموا، مورا الكتابه الحقيقيه هي غو في كار، ما كتكتبش بحال هكا. المهم الباز هو اللي كيتكتب اوغو او في. المهم بالنسبه لي دوني، توت لي دوني دوا اكسبريمي دون كوردوني سيلندريك، يعني خصنا ما تبانش ليا شي اي ولا جي، تبان كا هادي في ليكسبرسيون ديال لا فيتيس ديالي ما تبانش ليا اي ولا جي، تبان كا حيت كاين هنايا في هاد الباز هذا فيه كا. انا هادي هي القضيه اللي كنت نوضح لكم. دابا غنشوفوا ار ا قلنا فيها اوغو، يعني فيكسي، دونك خاصني نخرجها غو ما كونستونت. يعني ندير انا الديريفي لا فيتيس غولاتيف ديال واحد البوان ام هي الديريفي ديال غو اوغو سور دي تي بارابور ار ان. دابا شنو باغي ندير انا؟ قلنا اوغو كونستونت غنخرجها تفيكسي قلنا، يعني غتبقى عندي الديريفي ديال غو هي غو بوان، يعني هادي هي لا فيتيس غولاتيف. شفتوها؟ كاين دابا اللي يقدر ما كانش عارف هاد القضيه غادي يبدا يدري في اوغو يقول هي في بوان في ويتم غادي. لا، فيكسيا فيه، ها هي كاينه فيه، الا ما غديريفيهاش كونستونت غتخرجها. اول حاجه كتلاحظ عندك كونستونت اللي فيكسي في الروبير ولي كونستونت، حنا غنوصلو لي كونستونت. المهم بالنسبه للفيتيس دو لونترينمون، الفيتيس دو لونترينمون الخوت راه كنا قريناها. لا فيتيس دو لونترينمون ديال واحد البوان ام هي في ديال او 1 بارابور ا ار.
plus oméga de R1 par rapport à R vectoriel O1M. بالنسبة للخوت الفيتيس ديال O1 par rapport à R هي الدريفي بحال كتعوض M ب O1 sur dt par rapport à R par rapport à R. لاحظوا معايا مزيان بلس اوميغا غنعوضوها هي في بوان ك، ها هي دوني يعني في بوان ك فيكتوريال او ان ام او ان ام هي غو او. بالنسبه للخوت بالنسبه لهاد لي دوني هادو راه نتوما هكا غديرو ان شاء الله في الورقه ديال الامتحان، غادي تجبد لي دوني الاساسيين اللي عندك، غتشوف فين هما لي كونستونط غتجبدهم تحطهم عندك وغادي تخدم. علاش ركزت انا على هاد الحصه بزاف؟ حيت هي اللي ليسونسيال ديال الميكانيك دو بوان، هو هذا هو تعرف ديريفي. بالنسبه لاو ان ام الخوت هي ال اوغو، غنكتبها باش ما نتلفش انا، هي ال اوغو. غنجي نشوف شكون اللي فيكسي وشكون اللي كونستونط. بالنسبه للكا فيكتوريال قلنا ملي كنبغي ندير الفيكتوريال خصني ضروري ندير الباز اللي عندي هو اوغو في كا، كندير هاد السهيم هذا باش نعرف اش كندير. بالنسبه للكا فيكتوريال اوغو هي اوفي، يعني بلوس كنخرج في بوان غو اوفي. دابا بقى عندي هنايا بالنسبه ل الخوت ال سي ان ديستانس، ال تان كونستونت يعني غادي يخرج. اوغو واش كونستونت في ار؟ لا ما كونستونتش، يعني اوغو ماشي كونستونت في ار، يعني غادي توقع عندي الديريفي ديالي هي ال دي دو اوغو سور دي تي بارابور ا ار بلس في بوان غو او في. بالنسبه للخوت هنايا هادي راه هي لا حفظتو داكشي اللي كنا قلنا، راه داكشي اللي درنا راه كافي، راه عاودتو شحال من مره، هي في بوان او في بلس في بوان غو او في. يعني كيف كتشوفوا الفيتيس دو لونطرينمون الخوت سويفون او في، يعني هادشي كامل غادي يعطيني في بوان عامل ال بلس غو او في. هانتوما كامل لا فيتيس دو لونطرينمون سويفون او في. دابا السؤال الثاني قالك لا فيتيس ابسولي ديال واحد البوان ان كتساوي هي لا فيتيس غولاتيف ديال البوان ان بلس لا فيتيس دو لونطرينمون ديال هاد البوان ان. القضيه دابا راه واضحه، غو بوان اوغو بلس في بوان ال بلس غو او في. دابا حنا تهنينا من السؤال. دابا ندوزو لغاما غولاتيف. شنو هي غاما غولاتيف؟ هي الدريفي ديال لا فيتيس نيت عاوتاني، يعني غاما غولاتيف ديال بواحد البوان ام هي الدريفي ديال لا فيتيس غولاتيف سور دي تي بارابور ا ار ان. لا فيتيس غولاتيف هي الدريفي ديال ام بارابور ا ار ان، يعني غير هادي بنعاودو نديريفيوها. عاوتاني غنجي نشوف عندي دابا غنكتب انا هاد ليكسبرسيون، عندي دي ديال غو بوان اوغو سور دي تي بارابور ا ار ان. غنجي نشوف شكون اللي عندي كونستونط وشكون اللي فيكس. اوغو فيكسيا في ار ان هو كاين، يعني غنخرجو نتانا منو. غادي تبقى عندي غو بوان الدريفي ديال تي هي غو دو بوان اوغو. غادي تهنينا منها. دابا تهنينا من الغاما ديال الغولاتيف. دابا ندوزو للغاما ديال لونطرينمون. عفوا بالنسبه للغاما ديال لونطرينمون الخوت راه هادو راه هاد سميتو راه درناهم في الحصص اللي صافو. هي لا فيتيس ديال او ان بارابور ار سور دي تي بارابور ار بلس اوميغا فيكتوريال او ان ام اوميغا بوان بلس اوميغا فيكتوريال او ان ام. ندوزو دابا نكتبو ليكسبرسيون ديالها، هي الدريفي ولا الدريفي الثاني ديال او ان بارابور، يعني في ديال او ان بارابور ار سور دي تي بارابور ار بلس اوميغا بوان، يعني الدريفي ديال اوميغا فيكتوريال او ان ام بلس اوميغا فيكتوريال او ان ام. دابا غنجيو ندير واحد سامبليفيكاسيون. اول حاجه خصنا نشوفو الخوت هي هاد لا فيتيس. اول حاجه خصنا فيتيس او ان بارابور ار، هادي راه ديجا حسبناها لقيناها هي ال في بوان او في. نكتب اكسبرسيون ديالها باش تعرفو منين جات، هي دي ديال او ان سور دي تي بارابور ار هي ال اوغو. دونك لا ديريفينا قلنا الكونستونط غتبقى عندك هي هادي،
دابا نجيو نحسبو تيرم باغ تيرم، يعني خاصنا دابا نحسبو هادي هي الأولى غنحسبو هادي وغنزيدو عاوتاني هادشي نشوفو كيفاش تا هو نحسبو بالنسبة هنا أوميغا بوان. بالنسبة للخوت عندنا ليكسبرسيون هو هذا كيف كتشوفو باين. دابا بنحسبو الديريفي ديال هاد الفيتيس. أول حاجة غنحسبو الديريفي ديال الفيتيس سور دي تي بارابور ا. كتشوفو معايا خصنا نشوفو فين هما لي كونستونط. هي ديريفي ديال ال في بوان او في. قبل ما نتقولب نشوف فين هما لي كونستونط هما الأولين. فين هما لي كونستونط؟ في او في ما كونستونط غادي تبقى ال كونستونط غادي تخرج في بوان. كاين شي وحدين غايقولي في بوان واش كونستونط ولا كونستونط. في ليكزارسيس في الأول كتبت في بوان هي أوميغا افيك في إيكالا أوميغا تي. إلا دريفينا في بوان بارابور لو طون غتعطينا أوميغا، وهاد أوميغا كي دايرة كونستونط. ليكزارسيس لا عقلتو راه قلنا هادي راه كونستونط، قلنا هاد أوميغا راه إيكالا كونستونط في بما أنها كونستونط خرجها بلا ما نديريفيها. راه كونستونط لا ديريفيتها راه غتمشي لزيرو، يعني بلا ما ندخلها اش غادي يبقى عندي؟ يبقى عندي هي ال في بوان ديريفي ديال او في ال في بوان او في دي تي بارابور ا ار. دونك إلا شدينا هادي دريفيناها بتعطينا هي موان ال في بوان او. صافي تانينا مع البروميير تيرم. بالنسبة للدوزيام تيرم عندك أوميغا بوان فيكتوريال او ان ام. اش كنعرفو أن أوميغا هي في بوان كا ولا ديريفي ديال أوميغا عاوتاني ديريفي بارابور لو طون. اش غتعطيني؟ تعطيني هي في دو بوان كا في دو بوان كا هي أوميغا بوان. أوميغا بوان بما أنها كونستونط يعني هادشي غادي يمشي لزيرو. نتمنى تكون واضحة. بالنسبة ديريفي ديال واحد كونستونط عاود عندك في بوان هي أوميغا أوميغا بحال دير لها في دو بوان، يعني بحال دير دو أوميغا سور دي تي. أوميغا عندك كونستونط دونك إيكالا زيرو. هادي مشات. دابا أوميغا فيكتوريال أوميغا فيكتوريال أو ان ام دي ساهلة. دير في بوان كا دير فيكتوريال ودير عاوتاني في بوان كا فيكتوريال. هنايا أوميغا كنعوضو فيها فيكتوريال غو أو. هادي أو ان ام نادي. باش أول حاجة كديرها تخرج هاد الكونستونط كاملين كيتضربو برا باش تسهل نتا. بقى عندك هي في بوان كاري كا غو هنا في بوان كاري غو كا فيكتوريال كا فيكتوريال أو غو. بالنسبة لهاد القضية ديال كا فيكتوريال وسميتو راه قلنا كتشوف الباز لي عندك كتحطو بالترتيب بحال هاد الشكل دائري كدير هاد لو سونس وكتخدم عادي. كا فيكتوريال أوغو كا فيكتوريال أوغو كتعطيني أو في. وغادي نكتبها عطيني هي في بوان كاري. كتشوف عندك برودوي فيكتوريال جوج مرات أو في كا فيكتوريال هادشي اللي كاين في القوس ويعطيني أو في. ولا درت كا فيكتوريال أو في بتعطيني موان أوغو. هادشي كامل بيعطيني موان في بوان غو أوغو في بوان أو كاري. دونك لا فيتيس دو لونترينمون ولا عفوا هنايا غاما دو لونترينمون. دونك غاما دو لونترينمون ديال واحد بوان ان هي هاد ليكسبرسيون هادا اللي خرجنا هنا هي موان ال في بوان أو كاري أوغو موان في بوان أو كاري غو أوغو. هاني هي موان في بوان ال بلس غو أوغو في بوان أو كاري. هادشي اللي خرجنا في هاد التيرم هاد الأولاني كيف كتشوفو. هادشي اللي كاين بالنسبة لغاما دو لونترينمون. تبقى لينا غاما كوريوليس عفوا. بالنسبة لغاما كوريوليس الخوت غاما كوريوليس دير واحد بوان ان هي دو أوميغا فيكتوريال لا فيتيس غولاتيف ديال بوان ان هي دو أوميغا فيكتوريال لا فيتيس ان بارابور ار ان. وهادي راه ديجا حسبناها هي لا فيتيس غولاتيف راه ديجا حسبناها لقيناها هي غو بوان أوغو اللي هي دو أوميغا فيكتوريال غو بوان أوغو.
أوميغا هي 2 في بوان K فيكتوريال غو بوان أوغو. هادشي لي كتلاحظو دابا. K فيكتوريال أوغو قلنا كديرو ديك اللعيبة التويشية كتعطيك هي 2 في بوان غو بوان أو في. دونك غاما أبسولي ديال هاديك البوان ام هي غو دو بوان هي غاما غولاتيف ديال البوان ام بلوس غاما كوريوليس ديال البوان ام بلوس غاما دو لونطرينمون ديال البوان ام. بالنسبة لغاما المهم بالنسبة سميتو انا راه تقطع ليا الفيديو يعني غاما غولاتيف راه عوضناها هي غو دو بوان لقيناها هي غو دو بوان أوغو. بالنسبة لغاما كوريوليس هي 2 في بوان غو بوان. وبالنسبة غاما ديال لونطرينمون راه ديجا تاهي حسبناها هي موان في بوان أو كاري ال بلوس غو أوغو. بالنسبة لهاد الملاحظة لي خصكم هادشي لي بغيتكم تركزوه كيف شفتو هنا في لي دوني قلنا في إيكالا أوميغا تي إلا درنا في بوان غتعطينا توقع عندنا أوميغا درنا في دو بوان بحيث أوميغا كونستونت يعني قلنا إيكالا زيرو. ليسونسيال من هاد الكور هاد ليكزارسيس هذا هو تعرف ديريفي يعني غير اشتقاق وصافي. كيف كتشوفو خاصك ترد البال مع لي كونستونت وترد البال عاوتاني إلا كون عندك شي غوبير هاد الكونستونت عاوتاني وترد البال داك الروبير. مثلا انا باغي نديريفي غنشوف داك الفيكتور يعني لي فيكتور اشنو هو اي جي كا او او في او تيتا فهمتوا هادو هما لي فيكتور كتشوفو واش كاينين في داك الروبير. الا كانوا في الروبير دونك راه فيكس خاصني نخرجهم بلا ما نخليهم يعني نخرجهم من الديريفي يعني بحال راه كونستونت. عاوتاني كنقرا ليكزارسيس ديالي بشويه عليا وكنشوف واش كاينين شي كونستونت. الا كانوا شي كونستونت بحال هنايا في بوان كاين اللي ما غادي يردش ليا البال راه في بوان راه كونستونت راه هي اوميغا راه كونستونت يعني خاصها تخرج. وملي تخرج تسهل عليك الحساب يعني ما غتبقاش تحسب بزاف وتقدر تقعد نساها انت راها كونستونت وتخدم وتصدق خالط. اللهم رد البال من الاول شوفوا مزيان وردوا البال راه ما كاينش شي حاجه اللي صعيبه راه كيف كتشوفوا انا راه يدير. المهم هادشي اللي كاين اخوت كنتمنى تكون هاد الحصه فهمتوا فيها شي حوايج بعدا يعني جاتكم هي هذيك. المهم لا عجبكم الفيديو الخوت ما تنساوش اشتراك في القناه باش ديما يوصلكم جديد وباش تدعمونا حنا نحطوا فيديوهات ان شاء الله جداد. وجيم الخوت راه مزيان جيم تا ديسلايك راه كنشوف انا شي وحدين كيديروا ديسلايك ما عرفتش علاش انايا ما عرفتش ولكن ماشي مشكل. المهم هو انكم غير تفهموا هذا هو المشكل هذا هو المهم عفوا يعني هذا هو اللي بغيت من هادشي كامل. والله يسر لكم اخوتو بالتوفيق ان شاء الله ومسيره موفقه والى حصه قادمه ان شاء الله بالتيسير الله يسلمك.